La représentation Fresnel. La représentation Fresnel. Dans un réseau triphasé, les trois tensions passent une après l'autre à 0. D'abord, V1 ensuite, V2 et V3. Autrement dit, les phases ont un ordre. هاد les phases ont un ordre. هادي كاينة. نقول لك فين غتلاحظ هاد les phases sont un ordre. عندك واحد لا بومب كديرها في واحد البير مثلا تريفازي. غتاخد هاد الوقطات هاد لي فاز غتبرونشيهم، يعني غديماي البومبا ديالك عادي. البومبا عندها ان دي بي، الدي بي ديالها باش كتخرج الماء وكتسيبو. شنو غدير انت؟ غتمشي غتقلب دو فاز وغتشوف الدي بي ديالك، غتشوف الدي بي ديالك كيكون مزيان، غتمشي غتعاود تشونجي تقلب واحد دو فاز اخرين وديماريها، غتلقى الدي بي طايح. يعني شنو درتي تما؟ يعني قلبتي لو سونس بحال لو سونس ماشي هو هذاك. خصك تعاود تقلب ان فاز باش يرجع لو سونس هو هذاك، باش تعطيك الدي بي كومبلي ديالها ولا الدي بي توتال ديالها. مزيان. قلنا بلي V1 هو لوريجين دي فاز، كنديرو V2 هو هذا و V3 هو هذا، وعندنا ديما لو سيركل تريونغولير لان كتكون عكس عقارب الساعة. مزيان. لي زيكواسيون اوغير. عندنا V1 شحال كيساوي؟ هاد V1 هذا شحال كيساوي؟ كيساوي V1 ماكس فوا سينوس اوميغا تي. V2 كيساوي V2 max fois sinus oméga t moins 2p sur 3. V3 كيساوي V3 max fois sinus oméga t moins 4p sur 3. منين جبنا هاد 2p sur 3 و 4p sur 3 هما هادو من V1 حتى ل V2 ومن V1 حتى ل V3. سينا ما هضرناش على dans un réseau triphasé, les trois tensions passent l'une après l'autre, d'abord à 0. La somme vectorielle est nulle. Dima la somme vectorielle ديال V1 plus V2 plus V3 كتساوي 0. La vecture nulle. مزيان. هنا كنمشيو لي طونسيون كومبوزي. هنا بغيتكم مزيان تركزوا معايا. هاد لي طونسيون كومبوزي هادشي يعني غير كنتلفو فيه، راه ساهل وبسيط ما فيه حتى شي حاجه، ولكن غير كنتلفو صافي. لا طونسيون كومبوزي U12 خصك بعدا تشوف U12 كاين U12 23 12 23 31 هادو عقل عليهم 12 23 31. دابا انا عندي لا طونسيون كومبوزي شنو هي لا طونسيون اونتر فاز اي فاز. لا طونسيون سامبل قلنا اونتر فاز اي نوتر، لا طونسيون كومبوزي هي اونتر فاز اي فاز. دونك لا طونسيون U12 لا طونسيون U12 سيادنا هي هادي، كتمشي من L2 حتى ل L1، يعني V1 moins V2. لا ديفيرون لا يعني الفرق ديال الجهد. هذه العلاقه الاولى اللي قرينا في هذا في ريزو تريفازي. دونك U12 et la tension entre phase L1 et la phase L2 soit U12 égale à V1 U12 ما تقراش U12، انا غير كنقراها باش نسهل زعما يعني الفهم. U12 égale à V2 moins V1 V1 moins V2 ou U12 égale à V1 moins V2. يعني قوان دو U صغيرة و U كبيرة بحال بحال. La tension U23 U23 هي هادي 2 3. هادي U12 كنبداو من الأولى عاد الثانية، الأولى عاد الثانية 2 3، وهادي 3 1. مزيان. La même chose U31 égale à V3 moins V1 ou U31 égale à V3 moins V1. هنا la représentation de Fresnel. La représentation de Fresnel حنا قلنا U12 égale à V1 moins V2. U12 فين هي؟ ها هي U12 égale à V1 moins V2. يعني هادي مع هادي كتعطينا هادي V1 V3 كتعطينا V3 1 و V2 3. La somme vectorielle toujours est nulle، يعني هادي بلس هادي بلس هادي كتعطيك 0، يعني فيكتور نول. هنا
كاين واحد الريبريزونطاسيون اخرى الى خدينا لوريجين دي فاز هو في 1. هنا كنرجعوا لديك لوريجين دي فاز ديالنا. شوفوا بعدا لي زيكواسيون اوغير شنو هما. عندنا u1 2 ايكال لا u racine de 2 sinus oméga t plus p sur 6. u2 3 égale la u fois racine de 2 sinus oméga t moins p sur 2. u3 1 égale la u racine de 2 sinus oméga t moins 7p sur 6. خصنا ديما نردو البال لهادي. هاد u racine de 2 هي u max. عقلوا على هادي u max. u racine de 2 هي u max. مزيان. Les angles sont définis par rapport à la tension de référence V1. La tension de référence V1 ديالنا هي هادي. وعندنا moins V2. شتي moins V2 هي هادي. ها V2 ها moins V2. يعني V1 V2 moins V2 كتعطينا هادي. ها U12. وعندنا ديفازاج P sur 6. مزيان. عندنا سيادنا لونغل ما بين هذا وهذا شحال هي 7p sur 6. هذا وهذا p sur 2. هذا u23 ديالنا هذا u31 ديالنا. لا ميم شوز اللي درنا هنايا كناخدو هذا لهنايا باش نقدرو نديرو لاصوم ديال هادي بلس هادي كتعطي هادي. مزيان. لي زوسيلوغرام V1 ديالنا اوريجين دي فاز كيبدا من الزيرو هو هذا. V2 ديالنا هو هذا. V3 ديالنا وعندنا V max هو هذا. ها E max. اش كنلاحظوا هنايا لا فالور ديال E max كبيره على V max. سي بون. ها لي يعني هادو ديالنا ديال U12 U23 U31. EDF distribue en France un réseau triphasé de 130 400 volts 50 Hz. EDF هي واحد ديستريبيوتور RDF دابا ولات ديال لا فرنسا بحال لوينو ديالنا حنا في المغرب. دونك عندنا واحد الالتيرناتور. نفترضوا عندنا الالتيرناتور هو اللي كيعطينا الضوء. يعني الالتيرناتور كيولد الضوء. عند فيه تريفازي او نوتر. اللي كتزيدي كالكولي لينا شحال اسميتو ديالو يعني لا طونسيون كومبوزي ولا طونسيون سامبل. عندنا لا طونسيون كومبوزي كتساوي U1 2 كتساوي U2 3 كتساوي 3 1 كتساوي U égale à 400 volts هو هذا. و V1 V2 V3 كتساوي V كتساوي 230 volts طونسيون سامبل. طونسيون V1 قلنا طونسيون سامبل هي entre phase et neutre. Tension composée est entre phase et phase. مزيان. On peut établir une relation entre les tensions simples et les tensions composées اللي هي U كتساوي V fois racine de 3. علاش racine de 3 حيتاش عندنا ان تريفازي. مزيان. كنخدمو racine de 2 فاش كيكون عندنا مونوفازي. هادشي نساو هاد القاعده اللي قلت لكم دابا نساوها ولكن نعقلوا على هادي في التريفازي. تنطلقوا ان شاء الله في درس اخر على المونوفازي بالضبط ونشرحوه بالتفصيل ان شاء الله.